البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راح درت شعري، الله الله، ركبت ال extensions تاوعي البارح ورحت اليوم درت extensions cils parce que راني j'ai hâte، j'ai hâte باش نقول لكم ال surprise اللي راني مخبيتها لكم. اللي عرفوا عرفوا، كاين بزاف اللي عرفوا بعثولي وقالوا لي راني فرحانه. شوفوا لي، شوفوا لي، قد ما نحكي على جمال extensions تاع Beauty Code نقول قليل يا جماعه، والله العظيم. شوفوا، est-ce que يبان باللي ماشي شعري؟ est-ce que يبان باللي extensions؟ J'adore، j'adore. شوفوا، دوشت دوكا parce que ذا وين دخلت دوشت، ما غسلت شعري، خدرت، خديت غير une douche هكا، نحيت عليا العيا.